سالو لي زامي. كنتمنى متكونوش مخلوعين دابا من الامتحان وتكونوا بريباريتو مزيان. اخر درس كان هو الكونديشن نمبر 2 و نمبر 3. كنتمنى تكونوا فهمتوه مزيان مع لي زيكزامبل ديالو. الدرس ديال هاد النهار هو ريبورتد سبيتش، هو الكلام المنقول. الكلام المنقول مثلا شي واحد كيكون قال شي حاجه في واحد الوقت وحنايا كنقلوها، اما في داك في شي وقت يعني ماضي ولا في الحاضر وحنايا كنقلوها. دونك حنايا فاش كنقلوها كتوقع على الجمله مجموعه من التغيرات. هذوك التغيرات غنشوفوهم. عندنا تغيرات the changes of the verbs بالنسبه للفيرب. مثلا الا كان في present كيرجع simple past، الا كان في simple past كيرجع في past perfect. present perfect كترجع past perfect. past perfect كتبقى دائما past perfect. بالنسبه كان كترجع could will would. must كترجع had to، حيتاش must هي have to، يعني سواء كانت must ولا have to كترجع had to. دابا غنشوفوا the changes of the adverbs، يعني التغيرات اللي تيكونوا على الادverbs. عندنا now كتولي then، tomorrow كتولي the day after، yesterday كتولي the day before، here كتولي there. غنشوفوا دابا دي زيكزامبل. نبداو simple present. I am ill. لينا said. am هو الverb to be في simple present. simple present ليش كيتحول ل simple past. دونك كيفاش غتولي؟ لينا said that she was ill. So نشوفوا example number 2. I speak 4 languages. She said. هي قالت بأنها كتهضر بعض ديال لي لونغاج. speak مصرفة في simple present غتولي فاش في simple past. إذن she said that she spoke 4 languages. simple present simple past. simple past ليش كيتحول past perfect. دونك he نشوفوا دي زيكزامبل. he told me هو قال لي I was at home yesterday. was هو الverb to be في simple past. دونك غادي تحول لينا الverb to be فياش في past perfect. وبالنسبه ل yesterday وحده من الادverbs اللي كتحولوا كتولي the day before. دونك فاش غنقلوا الكلام شنو غادي يولي؟ he told me that he had been at home the day before. example number 2. Karim told me my brother saw an interesting film last night. هذيك last night كتبقى هي حيت ما داخلش مع لي زاد فيرب اللي كيتحول هو الفيرب to see. الفيرب to see كان عندنا في simple past كيولي عندنا في past perfect. Karim told me that my brother had seen an interesting film last night. شوفوا tense number 3 اللي هو present perfect. The committee have agreed on your projects. The secretary informed. So هذيك have agreed راها كاينه في present perfect. ليش غتحول past perfect. So the secretary informed that the committee had agreed on your project. هنايا في example number 2 عندنا عبارة عن سؤال question. Have you seen my brother John said. يعني جون قال واش شفتي بابا، واش شفتي الاب ديالي. سو كيفاش غادي تحول؟ غادي نقولوا في هذه الحاله جون wanted to know، يعني جون بغى يعرف. يعني واخا ما تكونش عندنا هذيك جون سيد ولا جون informed ولا جون told، حنايا خاصنا نكتبوها بيدينا من راسنا. علاش؟ حيت ديجا تما راه كاين سؤال. يعني علاش جون كيسول؟ باش يعرف الجواب. داكشي اللي غنديرو حنايا، غنقولوا جون wanted to know بغى يعرف. if واش I had seen his brother. I had seen هو الverb to see اللي كانت عندنا في السؤال في present perfect حولناها لاياش للpast perfect. نشوفوا دابا الباست بيرفكت. البيرفكت كيبقى دائما باست بيرفكت. اللي كيتحول هو فاش كنحيدو داك جوج نقط كيتحولوا مثلا لي زاد فيرب. الا كانت اي كتولي ديك هي ولا شي على حسب شكون اللي كيهضر. والا كانت مثلا شي ادفيرب معاه حتى هو كيتحول. عندنا هنايا سعيد told I had traveled in a wonderful bus. سعيد told that he had traveled in a wonderful bus. غنشوفوا اكزامبل جديد عاوتاني واحد اخر ديال past perfect. We had founded the World Health Organization since after the World War II. The UN General Secretary said. So هنايا شنو عندنا الverb to found فاياش
في الباست بيرفكت كتبقى دائما في الباست بيرفكت، وما كاينش شي ادفيرب ممكن يتحول هنايا. دونك الحاجه الوحيده يعني الحاجه الوحيده اللي غنديروها هنايا في هذه الحاله هو اننا غنحيدو هادوك لي دو بوين وهادوك لي غيومي وغنكتبو General Secretary said that they had founded the World Health Organization since after the World War II. غندوزو دابا لاخر اكزومبل ديال ماست كان ويل. بالنسبه لماست هي هابتو، شفناها في الجدول الاول. هابتو ليش كتحول لهاتو، كان كتحول لكود، ويل كتحول لود. غنشوفو some examples باش نزيدو نفهمو. You must be careful my mother said. اذا هذيك must غتحول لهاتو. my mother said that I had to be careful. نشوفو example number 2. I will give you a prize if your school results are good. My father told me. يعني اب ديالي قال لي غادي نعطيك كادو الا كانوا النقط ديالك مزيانين. نحولوها حنايا بالدارجه. الاب ديالي قال لي بانه غادي يعطيني، يعني هو غادي يعطيني جائزه الا كانوا النقط ديالي مزيانين. هي هذيك my father told me that he، يعني told me بانه هو ماشي انا. my father told me that he would، داك ويل كتحول لwould، he would give me a prize if my school results are good. example number 3 ديال كان. أسامة told me I can write a book. شكون اللي قالها؟ أسامة. دونك أسامة قال لي بأنه غادي يكتب كتاب. أسامة told me that he could write a book. so دابا وصلنا لآخر example. كنتمنى تكونوا فهمتوا الدرس، وكنتمنى لكم بون شانس. الله يوفق وما تستريسوا ما حتى حاجه، راه داكشي تيكون سامبل وما يكون هذا الخير ان شاء الله. بون شانس.